اهلا وسهلا فيكم بمطبخ نانسي. اليوم يعني انا مثل ما الكل بيعرف بحب اطبخ اذا عندي وقت هيك شوي، يعني اذا ما عندي شغل كثير. بنبلش. اهلا وسهلا فيكم بمطبخ نانسي. cut. اهلا وسهلا فيكم بمطبخ نانسي، اكيد cut يعني. اهلا وسهلا فيكم بمطبخ نانسي. طلعوا شوي عيزتكم، انا بدي احكيكم. مش رح تطلعوا بالكاميرا، ما عم بيصوروا. عم تصور هلا؟ لا لا بس تعا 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 هون ما تعبوا، لانه اذا خيي دق هلا بس لعيط لك انا من هونيك. تعي وقفوا هونيك برا، تعوا هون هون تسيروا على هيدا عنزوقه، تسيروا على العنزوقه. كيف غشيم. يلا عدوا هون، يلا تعوا. سكر عليهم. اليوم رح نعمل كيك. بما انه ما عندي وقت كتير وكل وقت يعني شغل وسفر، فاليوم عندي وقت هيك شوي، ومثل ما الكل بيعرف انه انا هوايتي انه حرتي هيك شوي بالمطبخ واطبخ واعمل طبخ. اليوم رح نعمل كيك ورح ناخده معنا لاشخاص عزيزين كتير على قلبي، فرح تتابعوني انا وعم بعمل الكيك. بس ما تطلبوا مني كيك كتير original يعني، لانه من حواضر البيت. ما عندها شيء لبك نانسي او تزعل حدا ابدا، بس اذا بقول لها مثلا ما تتاخري كثير تعي كلي هالشغلة او شيء، يعني هيدي هاي القصة. اول شيء 4 بيضات، من بعد البيض بنحط نقطة ملح شوي، نحط ملعقة، 2 3 4 5 ملاعق سكر كبار، نخلطهم أول شي لحتى مع البيض. من بعد ما خلطنا البيض بنحط بنحط شوي صغيرة فانيليا. نخلط شوي. okay هلا بنحط زبدة. الزبدة ما رح احطها كلها، رح احط نصها، ورح احط زيت شوي. منيح انها الزبدة سايلة، لانه لازم سايلها كمان، بس سايلة. okay نحط الزيت، نص عيار زيت. نخلط الزبدة مع الزيت. هلا عم نخلط الزبدة مع الزيت. هلا من بعد الزبدة بدنا نحط طحين، 3 كبايات طحين. هاي أول كباية هون. وها تاني كباية طحين، بعد لازم كباية طحين. الو ايه منيحة. شو؟ ايه اختي شو؟ يلا bye. ايه انا بالبيت عم بعمل كيك. ايه طيب يلا هلا خليني اخلص شوي لانه يحوب ايدي، خليني اخلص وارجع احكيك. يلا bye. هيدا 3 كبايات طحين صرنا. نحط baking powder ملعقتين صغار مع الطحين وبنخلطهم. نحط الاناناس مع الطحين. يلا كثير طيب. هلا زبط. يلا على الفرن. نحطه بالفرن. منيحة النار. نص ساعة برجع لكم.